آيات من الكتاب المقدس، آيات عن الشكر. إذا كان أول مرة تشاهدون القناة، لا تنسوا الإعجاب بالقناة والاشتراك فيها. سبحوا الله واشكروا الإله. سفر توبيا 11:12. شكرا لله على عطيته التي لا تعتبر عنها. رسالة بولس الرسول الثانية إلى أهل كورنثوس 9:15. اشكروا إلهي عند كل ذكرى إياكم. رسالة بولس الرسول إلى أهل فيلبي 1:3. لا تهتموا بشيء، بل في كل شيء بالصلاة والدعاء مع الشكر لتعليم طلباتكم لدي الله. رسالة بولس الرسول إلى أهل فيلبي 4:6. واظبوا على الصلاة ساهرين فيها بشكر. رسالة بولس الرسول إلى أهل كورنثوس 4:2. كونوا شاكرين. رسالة بولس الرسول إلى أهل كلوسي 3:15. اعلموا الكل باسم الرب يسوع شاكرين الله والآب به. رسالة بولس الرسول إلى أهل كلوسي 3:17. اشكروا الله بيسوع المسيح ربنا. رسالة بولس الرسول إلى أهل روميا 7:25. ولرب المجد الدائم أمين.